أعزائي مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية، رجعنا لكم بفقرة جديدة من برنامج روشيتا اللي هدفها الأساسي ثقف نفسك واعرف شيء عن كل شيء أفضل ما تعرف كل شيء عن شيء واحد. والنهاردة بنتكلم عن بيبوزبان شراب. بيبوزبان شراب يعني متميز جدا، بيتميز إن هو طبيعي بنسبة 100% من أوراق البلاب والجوافة. بيبوزبان يعني آمن وفعال، بيستخدم لتخفيف أعراض التهاب الجهاز التنفسي، وكمان مذيب للبلغم، وكمان طارد للبلغم ومقشع يساعد على تخفيف أعراض التهاب الجهاز التنفسي المرتبطة بالسعال. عندنا طبعا الناس اللي بيسمعونا في أحيانا بيكون التهاب الجهاز التنفسي اللي بيكون مصحوب بالسعال أو نتيجة أعراض السعال، وده بيبوزبان آمن وفعال جدا، بيعالج كمان الالتهابات المصحوبة ببلغم. لو جينا نتكلم عن الجرعة وطريقة الاستعمال، بيبوزبان يمكن أن يؤخذ مع أو بدون الطعام، يعني ممكن أخده على معدة فارغة أو أخده بعد الطعام. والنهاردة متأكد أن يجب أرج العبوة جيدا. العبوة عندي يجب أن أنا أرجها جيدا قبل الاستعمال، وسعره على فكرة 14 جنيه ونص، يعني مش غالي جدا. لو جينا نتكلم عن الجرعة وطريقة الاستعمال، الأطفال من 6 إلى 12 سنة 5 مللي 3 مرات يوميا، من 6 إلى 12 سنة 5 مللي 3 مرات يوميا. البالغين طبعا من 5 إلى 7.5 مللي 3 مرات يوميا. طبعا يعني تعتمد مدة العلاج اللي بيسمعونه النهارده، مدة العلاج بتعتمد على يعني نوع وشدة الحالة، ولكن يجب أن يستمر العلاج لمدة أسبوع على الأقل. حتى في حالة الالتهابات البسيطة في الجهاز التنفسي يجب الحفاظ على العلاج بشراب بيبوزبان لمدة يعني أقل حاجة من يومين إلى 3 أيام بعد أن تنحصر الأعراض لدى الأطفال أو الكبار للعلاج الناتج عن البرد والمصاب. يعني طبعا احنا بنتكلم عن بيبوزبان متميز جدا، آمن جدا. يعني لو جينا نتكلم عن الحمل والمرضعات، بنقول يجب أن تؤخذ الأدوية بشكل عام أثناء الحمل والرضاعة فقط بعد استشارة الطبيب، لكن بيبوزبان آمن جدا. لو جينا نتكلم عن موانع الاستعمال، لا توجد موانع استعمال لشراب بيبوزبان، وإنما يعني بأكد أنه منتج طبيعي، ولكن يجب أن يتم العلاج بعد استشارة الطبيب أو الصيدلي. مفيش أي موانع على فكرة البيبوزبان. لا يتم استخدام المنتجات الأعشابية للأطفال أقل من 6 سنوات. بنأكد يعني ما ينفعش المنتجات الأعشابية يتم استخدامها أقل من 6 سنوات. التفاعل مع الأدوية الأخرى طبعا يعني غير محتمل حدوث أي آثار عند تناول شراب بيبوزبان في وقت واحد مع غيره من الأدوية. يمكن استعمال شراب بيبوزبان بأمان مع الأدوية الأخرى مثل المضادات الحيوية. الآثار الجانبية طبعا في حالات نادرة قد يكون شراب بيبوزبان يعني آمن تأثير ملين. معلومات أخرى، يجب تخزين الدواء يعني في حرارة أقل من 25 درجة. النهاردة تعرفنا رحلة مع بيبوزبان متميز جدا، آمن للأطفال والمرضعات والحوامل، طبيعي 100%، سعره 14 جنيه ونص. طبعا تابعونا على قناة شمس العالم الذهبية في برنامج روشيتا. شكرا جزيلا.